قلعه. السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ لاباس. عاودنا ولينا معاكم ب live جديد كيما العادة. كي تشوفوا ال live تاعنا طلع عرفوا بلا كاينه l'affaire ولا وال promotion électroménager. كاين بزاف اللي قارعوا ال live تاعنا، وعلى بالي كاين اللي يضلوا يقارعوا في ال live. كي يشوفوا ال live يعرفوا بلا كاينه l'affaire طرطق كيما العادة، toujours كيما ولفناكم، toujours جديد، toujours السومه و la qualité. هيا طلعوا معانا les clients تاعنا اللي وصاوني على ال bras mixeur راه كاين، اللي وصاوني على ال électroménager راه كاينه. ام بنات، ام بنات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام السلام، ورده حمراء. وعليكم السلام ورحمة الله. يطلعوا خوتي خواتاتي، طلعوا نوريكم شراه كاين جديد. راه كاينه l'affaire شابه بزاف، activer برك في السومو. activer Mobilis ولا تجيزي ولا فاش السومو صح. نور الحياة صح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يبداو يطلعوا معانا les abonnés ونوريكم شراه كاين. الله يعاونكم. كيما ال machine à café راهي disponible، كاين بزاف les stations اليوم. هادي شابه بزاف، هادي allemand، دير بودر فوقا، دير قهوة en poudre فوقا، تعمر الماء خليها هي تدبر راسها. راني حلكم كاع حبه حبه باش تشوفوا معايا غار. هذيك Clatronic جرماني غادي نوريها لكم وغادي نقول لكم السومه تاعها. تحل هادي، دير هنا filtre، filtre اللي نتباع عندنا في troisième étage، كاين paquet فيها 80 pièces، دير 25000. normalement راها دير 25000 فيها 80 pièces. حط الفيتر تاعك هنايا، فيتر جاك الكعب، دير قهوة، يكونوا عندك ضياف ولا في البيرو ولا في الدار ولا في الحانوت، دير قهوة، تعمر شوية ماء، الماء ولا تعمرها غير تما، غير نوريك تعمر الماء هنايا. voilà هنا maximum كيما تبغي. ايوا تبرونشي la prise تاعك وتشعل منه، تقعد 3 minutes ولا 4 minutes تخرج لك قهوة ما شاء الله، قهوة روعه. هذه جرماني، هاد الخطرة جبنا لكم السلعة غير تاع الالمان جرماني. هذه دير 460 مل 510 460. وكاين Clatronic défroisseur، défroisseur تاني عاودنا جبناه، كاين بزاف اللي سقساوني عليه. كامي باي، والله خويا عمركم ما حطيتو حاجة شكل، toujours صوالحكم فوق، بارك الله فيك. ça fait plaisir نقرو commentaire كيما هذا، والله وحنا plaisir تاعنا هذا هو، كي تفرحوا نتوما تدو حاجة تفرحوا بها، هذاك هو صح. حنا toujours ما يقول لك نسيو باش نجيب لكم حاجة l'affaire والسومه و la qualité. السبت ان شاء الله مادام السبت، لا ما كانش، toujours حنا هذه هي بغيو نجيب لكم l'affaire سومه و la qualité صح. هادي défroisseur، هذا défroisseur allemand، هذا وريتها لكم خطره اللي فاتت. تعمر الماء هنا، إيه هذا اللي ما حليتش حبه، كاع حليت لكم حبه حبه. هذا يدير 635 635. هذا allemand شباب بزاف، سيراميك، تخدم به les fauteuils، تخدم به fauteuil تاع الدم، تخدم به les rideaux، دراوات، les chemises. هذا يدير 635، ثاني راه promotion من 690 راه 635. هذه la marque Clatronic، هذه allemand، هذا جرماني. كما قلت لكم جبنا لكم صوالح شابين هاد الخطرة l'affaire و profitez. lisseur اللي سقسيوني على lisseur راه يدير 130,000. هذا هذاك الشباب اللي يتريقل، هذا من يتريقل température تاعه. نقول لكم شحال فيه. فيه 160 degrés، 180 degrés، 200 degrés، 220 degrés، من تريقل كيما تبغي انت. فيه couleur تاني شابه روعه. هذا شباب بزاف، يا ما تراطوش، هذا راه 130 الف، ما راهش كاين بزاف، 130 mille. اللي سقسيوني على ال lisseur راه disponible، اللي سقسيوني على ال bras mixeur تاني راه disponible. ام اميره، خاصني رحا تاع قهوه، راه كاين زوج شابين بزاف، كاين deux modèles غادي نوريهم لكم. تيتا قال الحاجة اللي شريتها عليكم خرجت لي top، يعطيك الصحه، بارك الله فيك مدام، والله ça fait plaisir، الحمد لله. نزيد نقول لكم les bras mixeurs كيما هادي، les marques اللي جبناها لكم هاد الخطره، les marques جدد، هادو تاني شابين بزاف، هادو كاع allemands شابين، la marque germane. كاين هذا ال bras mixeur، هذا فيه vitesse واحد، هذا بلاستيك كيما راكم تشوفوا، هذا يدير 210 mille، هذا يدير 210، هذا démontable، هنايا démontable، هذه تنقلع. وكاين قلت لكم 210، عقلوا معايا، كي تعجبك حاجة دير لها capture d'écran ولا دير لها capture d'écran باش كي تجي تورينا ننفتولك. خوتي راكم 233، بارطاجيو لي live في les groupes، زيدوا طلعوا لي les vues، راكم قلال. هيا خوتي اللي مداري بارطاجيو لي. دانيا اصيل، بعث لك وسقسيتك على الرحايا تاع القهوة والتوابل مع بعض وما رجعتوليش، غادي نوريهم لك دروك، دروك غادي نرجع لك عليهم، دروك غادي نوري لك les modèles اللي راهم عندنا، راه كاين deux modèles شابين بزاف. نور الدين محمد، الله يبارك خويا، الله يبارك فيك. السبت ان شاء الله. اللي سقسيوني على les plateaux، السبت ان شاء الله، ما كاين. واه كاين هذا موديل الزاوج، فيه تاني vitesse واحد شولو، هذا جي inox كما راكم تشوفوا، هذا يدير 255 mille، 255 mille. كاين هذا فيه deux vitesses، هذا فيه ال un و deux، وجاي inox من تحت، هذا يدير 255 mille تاني، هذا vitesse واحد، هذا deux vitesses، prix كيف كيف. وكاين batteur، هذا batteur شباب، ها خوتي باش تقراو وحدكم، قرا هنا راك تقراو، هذا جرماني، هذا يدير 145 mille، 145 mille. نزيد ثاني نوريكم من اليسار، قرا هنا جرماني made in allemand. ها خوتي حاجة شابه، كي نقول لكم حاجة شابه تدوها ما تندموش عليها. batteur نعاونوا لكم batteur، قلت لك batteur يدير 145، فيه 7 vitesses، فيه ال 1 2 3 4 5 6 7، فيه 7 vitesses وفيه double fouet، هذا فيه زوج تاع les fouets، فيه هادو وفيه هادو، هادي يدير 145. ام نوح، الله يبارك، الله يبارك فيك مدام، اللي خاصها نشري لها ونبعث لها. صح كاين هذا شباب تاني، هذا فيه blender وفيه hachoir، هاولا هذا تخدم به hachoir. هنا طحنوا اللحم، خضرة، مكسرات، يطحن تاني كاوكاو، يطحن hachoir. من بعد كي تكملي بال hachoir تقلعي ديري blender، هاولا blender فيه quatre lames، هذا يخدم blender ويخدم hachoir. هذا فيه 300 واط، هذا يدير 325 mille، 325، 325. كاين هذا موديل زاوج، طلع فوق عبد الكريم راه كاين، واه قبل ما يكمل كاين، واه طلع فوق راه كاين هذا موديل زاوج، واه كاين هذا موديل زاوج ثاني فيه blender وفيه moulin à café، هذه طحن بها قهوة les épices، فيه blender، ها فيه 3 vitesses، هذا يدير 280، 280. يضرب blender و moulin à café 280، blender moulin à café 280. مازال هذاك واه كاين هذا blender ثاني moulin à café، هذا تاع الزجاج و inox، هذا يدير 460، هذا فيه 5 vitesses، هذا ثاني شباب بزاف. هاي لا تاع اللي طحن القهوة تاعه، هذه طحن قهوة les épices تاع الزجاج ثاني. وهذا طحن به jus تاع ال sport. لي. كيما les sportifs مليحه، يساعدهم. هذا تاع طحن فيه banane، خلط فيه بروتين، شباب بزاف. هذا blender روعه، كيما طحن فيه مكسرات، وهذا ديرة غير jus protéine. ولا هذا يدير 460. وكاين هذا فيه fouet، فيه bras mixeur، وفيه hachoir. هذا شباب ثاني، هذا غير دير له capture d'écran، على بالي بلي غادي تجي تسقسوني عليه. هذا شباب 3 en un. وسمعوا السومه شحال، قدبوا السومه التالية شحال. هذا فيه 250 واط، فيه bras mixeur، وفيه fouet، وفيه hachoir، يدير 370. تسمى يخدم ثلاث صوالح، 370. مازال كاين جديد، تبعوا معنا. راه كاين هادي presse à grains، طحن بها تشينو. هادي allemand، toujours la marque جرماني. ها ام رضوان ما شاء الله. ها هادي la marque Clatronic جرماني، هادي دير 325. ولا كاز تقول هنا دير نص حبه تشينو، تكليكي عليها دور automatiquement، دور وحده. هادي دير 325. كتعصر هنا دير شابه بزاف. هادي Clatronic la marque جرماني، ها اللي تقطع الزيتون باقية باقية صح. كاين واحد الاخت سقستني على moulin à café، هاي كاينه هادي شابه بزاف، شابه ومجهده. هادي دير 162 الف، 162 mille. طحن بها les épices، طحن بها قهوه، طحن بها مكسرات، دير 162 mille. هادو راهم في troisième. هادي دير 162 mille، 162. وهذا موديل زوج somnifère inox، هادي ثاني شابه بزاف بزاف اللي داوها عليا وصادقة. هادي دير 185. اللي ماش abonné في la page ورايح لقاه ال live retard، يدخل la page يدير j'aime abonner، باش كل ما ندير live يكون هو اول مشاهد معنا. غادي نزيد نوريكم حاجة اللي سقسيتوني si اسمح لي، نزيد نوريكم حاجة اللي سقسيتوني عليها. هاي la panineuse راه disponible. هادي la marque ثاني شابه، هادي la marque جرماني، panineuse allemand. هاي قرو معايا هنايا la marque جرماني، هادي دير 300 mille، 300 الف، شابه inox. اللي يقول لك الاخرى دير 240، هادي لها 300 mille، خاطش هادي allemand و inox وحاجه شابه. هادي شابه بزاف، ما راش كاين بزاف، راه كاين quantité شوية شوية. هذا بيا اللي شافها ووصاوني على panineuse يجي profiter يدي من دروك. وراه كاين هذا ثاني la marque جرماني، bouilloire، حاجة شابه classe. هذا فيه هنايا LED bleu وجاي تاع 11، هذا شباب بزاف. هذا يدير 350. هذا كي تديه ما تزيدش تحوس على bouilloire، شباب بزاف. كي تشعله يشعل LED هنا، الماء يولي يبان bleu، شباب. هذا يدير 350 mille. غير دقيقة دوك نلعب معاك. كاين ثاني les Adidas راهم 65 mille، les Adidas 65 mille، 65 الف. كاين هادو 18 mille تاع les bébés صغار، هادو 18 mille، 18000، 65000، 60000. les sorties تبان هادو راهم 60000. وكاين هادو راهم 40 mille، تريكويات وكاع. راه كاين هذا الديكور تاع الله ومحمد صلى الله عليه وسلم، هادو زوج ب 65 mille، حبه ب 33 mille. تاع الزيتون هاي راه يدير 5 mille. porte-serviettes ثاني راه disponible، porte-serviettes 30 mille. وكاين porte-pain ولا panier à pain دير فيها خبز، هادي هنا من بعد تنفضها وتعاود تردها. هادي شابه en bois، دير 40 mille. وراه كاين هادي ثاني ما راهش باقي بزاف، كاين اللي سقساوني عليها، هادي راهي 14 mille. انا نقول لكم خوتي مع السلامة ونخلوكم مرة قادمة. ما تنساوش partage، تدخل la page، دير j'aime، abonner، وكثروا ال partage، partage، partage. خاطر الجاي نعاود لكم live شباب كي تكون كاينه السلعه، toujours نجيب لكم جديد وما profiter، ما تراطيش هاد l'occasion. هاد la marque شابه بزاف اللي وريتها لكم اليوم، la marque جرماني، دي وروح مهني و qualité كيما عودنا لكم toujours، السومه promotion. المحل تاعنا متواجد في وهران، مارافال، طريق البي، en face stade وامبلي. توقيت صباح نحلو على 9، عشية نبلعو 9:30. الجمعة المحل مغلوق، ونقول لكم السلام مرة قادمة ان شاء الله.